السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بنكفي نحن في عندنا الحالة الثالثة بحساب عزم العطالي. إذا بنتذكر هون بنرجع لهي الحالة. هون قرص معلق من طرفه العلوي بمحور دوران أفقي، قلنا دي تساوي ار، وعزم العطالي إجباري بدنا نطبق نظرية هايجنز. اي دلتا للقرص شو تساوي يا حضرات؟ اي دلتا سي، هن اللي بيعطوها نص ام ار تربيع زائد ام دي تربيع، تطلع معنا 3 على 2 ام ار تربيع. وكمان نفس الشيء هون، طالما انه محور الدوران ما عم يمر من مركز عطالي، كمان بدنا نطبق هايجنز وطلعت معنا اي دلتا بالنهايه اذا بتتذكروا ثلث ام ال تربيع. تمام. ودي هون واضحه، دي هي بعد سي عن او، عن مركز، عن محور الدوران، المركز عن محور الدوران هون ار. نيجي لهون، هون معنا الساق مهملة الكتلة وكتلتين في الطرفين، ام واحد وام اثنين، طبعا حتى ما بدها تكون الكبيرة تحت. ففي هالحالة عزم العطالي للجملة او للنواة، بسموها لنواة ثقلي مركب، تساوي عزم عطالة الساق زائد عزم عطالة الكتلة الأولى اي دلتا ام واحد زائد عزم عطالة الكتلة الثانية. بما انه الساق مهمل الكتلة غالبا هون ما بيعطونا اكثر من كتلتين، الساق مهمل الكتلة فبيروح عزم عطالة، بضل عزم عطالة النقطة المادية الأولى والثانية. عزم عطالة أي نقطة مادية بنكتبه دائما ام ار تربيع، ام ار تربيع، ام واحد بار واحد مربع زائد ام 2 ار 2 مربع. شو هي ار؟ ار واحد هي بعده الكتلة الأولى عن محور الدوران، وهون بمثالنا هي ال على 2، وام أيضا ار 2 هي ال على 2. تمام. فقد بعضهم حطيناهم، طلعت معنا هي، وبعدين تعويض الأرقام. دي كيف بدي أحسب دي؟ على فكرة هون مركز العطالي بده يختلف عن النص. ليش؟ لأنه هون معنا كتلتين، واحدة أكبر من الثانية. فعنا بصف التاسع القديم كان إن نقطة تأثير محصلة قوتين متوازيتين تكون واقعة بينهما، تقع بين النقطتين تأثير القوتين وأقرب إلى القوة الأكبر. تمام. كيف بدنا نحددها؟ طبعا هذا الاستنتاج مو مطلوب منكم، مطلوب بس النتيجة النهائية. تمام. بس أنا كتبت الاستنتاج عشان تعرفوا كيف إجاء دي بعد مركز عطالة النواة عن محور الدوران. تمام. طيب هلا إذا أخذنا استناد الجسم هون بتوازن عند سي، إذا حطيناه ركزناه عند سي مثلا، اثنين عم يلعبوا من مرجوحة، واحد سميني وواحد صغير، فبدنا نقرب لهون عند السميني شوي لحتى تتوازن. نطبق شرط التوازن الدوراني، مجموع العزوم صفر. شو عنا؟ عنا ثقل الكتلة الأولى جاما دبليو واحد زائد جاما دبليو 2 زائد جاما ار، لأنه في استناد جاما ار صفر دائما إلا رد الفعل. طيب عزم القوة الأولى بتطلع موجب ولا سالب؟ عم تدور مع عكس عقارب الساعة، إذا موجب فكتبنا دي واحد دبليو واحد. أما الكتلة الثانية أو الثقل الثانية عم يدور شو؟ مع عقارب الساعة، فكتبنا ناقص دي 2 بدبليو 2، أي الذراع ضرب القوة، الذراع ضرب القوة، وهون تتبع إلى الاتجاه. تمام. طيب تعالوا نشوف قديش دي واحد بعده الذراع يعني للكتلة الأولى. هاي هي شايفينها من هون لهون. تمام. هي من هون لهون هي عبارة عن دي واحد. شو تساوي؟ شو تساوي دي واحد؟ شوفوا إذا طلعنا للرسمي لفوق، اطلعوا معي للرسمي لفوق، اطلعوا. تمام. دي واحد من هون لهون هي عبارة عن ار واحد زائد دي، صح ولا لا؟ من هون لهون دي واحد هي عبارة عن ار واحد زائد دي، فكتبت ار واحد زائد دي. تمام. طيب هلا دي 2 من هون لهون، من هون لهون دي 2، من هون هاي هي دي 2، دي 2 شايفينها؟ دي 2 دي 2 من هون لهون نفسها المسافة، هي نفسها هي. تمام. شو هي؟ هي عبارة عن ار 2 ناقص دي، ار 2 ناقص دي بام 2 بيجي جي مع جي بتروح، بضل معنا بنخلي اللي فيهم دي عامل مشترك هون ومطلع هون، وبعدين بنقسم بيطلع معنا دي. دائما إذا كان كتلة فوق وكتلة فوق تحت، دي هي الكتلة السفلية وبعدها عن محور الدوران ناقص الكتلة العلوية وبعدها عن محور الدوران عن مجموع الكتلتين. برجع بعيد، هذا بس بتكتبوه، يعني ما الاستنتاج مو مطلوب، حتى بالبكالوريا مو مطلوب. دي تساوي ام 2 بار 2 ناقص ام 1 بار 1 على مجموع الكتلتين. طيب هلا ناخذ احتمال ثاني،
إذا كانوا الكتلتين تحت محور الدوران. هون يا حضرات واحدة تحت واحدة فوق. طيب هلا إذا كانت التنتين تحت محور الدوران، يعني عندي ساق لها كتلة طبعا ثقلها دبليو، كتلة إضافية دبليو فتحة، صاروا اثنين تحت محور الدوران، فتقلب الإشارة ناقص إلى زائد، بصير الكتلة السفلية وبعدها عن محور الدوران زائد الكتلة العلوية، زائد انقلبت الناقص إلى زائد، زائد الكتلة العلوية وبعدها عن محور الدوران على مجموع الكتلتين. تمام؟ قديش ار واحد ار فتحة من هون لهون؟ دائما ار بعد الكتلة عن محور الدوران، فهون ال وهون ال على 2. تمام؟ طيب إذا بحسب عزم العطالة يا حضرات، هون تعالوا نقول عزم العطالة هو عزم عطالة الساق زائد عزم عطالة الكتلة النقطية، صح؟ هون كاتبكم طبعا عزم العطالة يساوي إلى مجموع عزم عطالة الكتلة الكتل الموجودة، يعني الساق. طيب شو رأيكم الساق؟ هل نطبق هايجنز ولا ما نطبق هايجنز؟ طبعا بدنا نطبق هايجنز. ليش؟ لأنه محور الدوران لا يمر من مركز الساق، فبيطلع معنا تلت ام ال تربيع للساق زائد ام فتحة ار فتحة مربع. هذا عزم العطالة الجملة اي دلتا للجملة هون تساوي اي دلتا ساق، طبعا نطبق عليها هايجنز لأنه محور الدوران ما بيمر بالمركز، زائد ام فتحة بار فتحة. طبعا هون ثلث ام ال تربيع بعد تطبيق هايجنز مر معنا. طيب هلا إذا كانت فقط كتلة التالية تحت ومحور الدوران يمر من الكتلة العلوية، يمر، إذا تحذف الكتلة العلوية، يعني هاي ام بار بتروح، بظل ام فتحة ار فتحة على مجموع الكتلتين. تمام؟ إذا عندنا 3 حالات بنحفظهم: الكتلة فوق، كتلة تحت، الكتلة السفلية وبعدها عن محور الدوران ناقص الكتلة العلوية وبعدها عن محور الدوران على مجموع الكتلتين. إذا كانوا الكتلتين تحت محور الدوران بنجمع الكتلة السفلية وبعدها عن محور الدوران زائد الكتلة العلوية وبعدها عن محور الدوران. إذا كان محور الدوران يمر من أحد الكتلتين بنحذفها، تصير ام فتحة ار فتحة على ام زائد ام فتحة، وهو المطلوب.